روسيا، روسيا صديقة الجزائر، روسيا اللي خلاتنا، اللي دراهمنا كاع ما يروحوا للسلاح تاعها. روسيا البارح عفت تأشيرة الدخول إلى أراضيها ل 11 دولة إفريقية بما فيهم المغرب وتونس والجزائر الحبيبة. ما كاش، ما كاش، حنايا لازم لنا الفيزا. هذه روسيا الصديقة، تسمى لو كان جات عدوة تهردت علينا. باش تفهموا هذا النظام خوتي العزاز، اقسم بالله كي نقول لكم غلق عليكم، غلق عليكم. Le malheur، الخاسر الوحيد في هذه الحكاية هو الشعب الجزائري. هما عندهم باش يروحوا، باش يدخلوا، باش يخرجوا. انت يا الشعب الجزائري كي يغلقوا عليك ويعاديو الناس، انت اللي راك رايح تتهرد. ها شت، ها كاع الناس داو التاشيره الا الجزائر. الجزائر هذه اللي راهي تخسر الملايير. Oh, my God.